سلام سلام تخطاتلتنا أم العالم تنورو هامين ياهم دحنا دخم أنا سلامية زاوير مسكن همز سلام للأخوة سلام تلي لي نايخل لك زي صارت يدك عبيتي بعركس ناي لما عندي فيديونا بتعمل دس دبل فيديو ناي مسجانا فيديو مالتيو وهم تفلتوني أنا بنوشتي نجار له يا مسجنية انقان زي عبي نجار خوينا خواني تمالي نقول حفتني أو سعودي أتنبر سطوت على قاتل لي مالتيو سبرايز قبراتني باي ذا واي ناي سبرايز ترجمو تمالي وتردني هم زيادة نقصدي وياسن بديو أي فلت إنا ورا نسوات سبرايز كاول قبر هندي ورحيو خداون تقلت أتفعل عليه نجارات حزل أخذه سبرايز قبريه سميتو قن انقدي سوم سبرايز تقور سواتي مفلطو أنا بزح سبرايز تقور لا يفلتي يا برقط بزح سطوتات وهو النخو أمر أي قناة أعرختي بزح سطوتها دا برخت علينا ورنقل ببعلي زجزي إذا قنجود أنا دستو لأن نعخ سطوتها كوكي سلالة بلا يعني هند بقى أنت نلبلس أنت أدبال لسن بلس دنجت بقى منم لي تفلطو إنا زروجين بالحفت الناي أب سعودي أعلى لخونا ود خيدها لحفتي سطوت هذا اللي ولا سطوت عبر خطات اللي بتعمي يتحبسه بتعمي مالتيو السطايو أي تخوني اللي دول له هم يقول أسرهم بس إحنا توركي سر حازي اتلفت سطوتها قبلكم مالتيو لفت عوي سطوتها بتعمي عوي نور سطوتها كوسدكم إيه عينكم عمتو كيف رأيو استي خافته يي تمارواست قمت قمتو كيف رأيوه قمتو خمدو بلا عينكم عمتو خافته إيه مالتي هذا خلته ثلاث واو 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 طعمي أويو طعمي نوحيو ناريا منه يها أدوانا دنجل ميتاتشنيا أدوي همز جيرة السطوة تازي أبرختات اللي مالتي أول حفتني أوريه بطعمي دا مسكن زي راملاك يا خبر اللي مالتيو أقول تاني سطوة لا نهايو يهو زاد النخل كأجل لا بيت كريستيان خي لا تخادم خي بيت كريستيان خسعاني ولا إذا كأجل إنزاله مزقة مسميتها جبرة لأخذ اللي مالتي سلذي إجزاوي راملاك أدمي دعني يا أخي أوريه بطعمي الفوتيكي بطعمي الأخو بركي ندعي بطعمي أنكره حفتي على الله تني بيزوي قال حفت النية بعليا تقبليا أو لا اللخي أمز عندي عامتها جن بزحات تقبليه كفتن بزحات أنكرنا جوز جن سايا سرح يتفنفن يتنعق بطعمي ناي سرح سوي عنا سوا خوارتيا بطعمي لبامنا بلح حفتي أنها تني تزاوي راملاك أدمي دعنيا يهابخي ميتها حقف دقفة بلا عاد خطأتخي حساوي لبخاس مرو بسلام عاد خطأتخي حدار خجاور خي ولاد خوالد خي قاسم خي تحدولو تزاوي راملاك يحكس خي ميتها تحكس خي مالتيو وحسيت أي تكون خي ميتها إذا للخادن خلنا قرمات خادن زحفتي بطعم كاول فوتي كأجنيو مالتي بايزوي يبلي كأدق لها خونا قال يبل كن كجزء يبل مو لما أنت كنت مالكن حفتي سدات اللي مالتي بطعم كفتن فوتين كأجنات يا لأخات اللي إنها جزابر يا خبر اللي استي أو كومنت حواتي بسمي لحفتي مسكون اللي مروا اللي كيولي فوتي زيو انكرتاب بمدنقاي تمالي موصل نقل قطعي مسرح بيزي سلرهم خبز عبات خدان قالك هذا الصحكيلة فيديو يصرح خنا يعني اللي زي راملاك كبرتي هذا اللي كل خنا بسدت دنا خنا حواتي له بسلام بدستا حساب اللي بخلص مرابرو ميتاكين حقف دقف بلا تأتخين مالتيو أنا دسول إنه أو زدق دقة تسألا إنه هو قرما مبص
كنقركم يخلي برخفت أبو لخفيت اللي في تلاقني الساعة كل جزء حفتي لا أذكركم من وراي مالتيو دعمي عوي صوت أهواتني عوي صوت أبرختات لي أنا نسواتي سبرايز لا قول خنا ورا سبرايز تجبر يفلت لكم نخو جيني هو حفتي كم ما جو مزيو حدا ودي سبرايز قولني نا زي خبر اللي أوريه بسلام عاد اختأتي عرفتها بلي همز حفتخي أنا بخز وقت دستنياي حقوستي زاوير مسكب هم أنا حقوست خوين خي حدا رخصخي سلام خوين خي بحدا ننبرولو زاوير أملاك أقروي قاروا جزي قور مالتي تسفاي قبرا قاروا جزي حد خب سلام تأتي لي مالتي نا تنكيو يا خبر اللي بسمويكن حفتي مسكون الله كلكم يفتي يعني لي يهو بطعم دس دويل مس ميكائيل يوم مس قدس ميكائيل أو قوني أجيريا مع صفت تبلخو في تلفتي داقني أنا بطعمي أو يسط أتايو أبرختات اللي حفتك زي برد مدعنيا يا أخي يعني اللي كنو نفوتي أزي على نهاتني بنوشتي جمريا عباي خوينا زاب علي لجزاء أخوان اشتنيا قدس جورج سمونا له على بلاي فرس مالتيو زي أنا اشتينا وراتنا كحفتي دمو زي أبرختات اللي يعني لنا thank you بطعمي الفتوك love you